السلام عليكم. طبعا الحمام الرواعب معروف، كعكوله، جفن ابيض، منقار ابيض، الحجل مالته طبعا 3 و4، هذا اللي انا اشوفه الموجودات. ديل يصير متناسق ويا عفوا شو اسمه الجناح ويا الديل متناسق، الجبهة مالته متناسقه، الرقبة مالته عالية، القصة مالته مال الصدر مالته يكون مرفوعة هكذا هالشيء موجود، والفنجان يصير واضح. طبعا شوف الفنجان مالته واضح يصير، منقار، عيون ابيض، كله موجود. طبعا انا اقرب لكم شوي، شوف هذا منقار ابيض والعين ابيض والفنجان يكون واضح مالته، الحجل موضوع مالته موجود. هذا الحمام الملكي الاصلي، اذا تريد تعرف وانت ما تعرفته لازم هذين المواصفات فيه. هذا الجناح متناسق ويا ديل، لا قصة ولا هاي. وهذا طبعا اثنين كان يسبحن موجودات، وهذا 3 و4 الحجل مالته. أعيد وأكرر، هذا المواصفات مال الحمام الرواعب الأصلي. هذا العسلي عندي موجود، والأحمر هم موجود إن شاء الله، هم راح أجيبهم موجودات إن شاء الله. إن شاء الله ينال إعجابكم. وهذا المواصفات مالته، اللي يريد يعرف الحمام الرواعب لازم هذني المواصفات دي، يتوكل على الله يريد ياخذ. شكرا.